السلام عليكم ورحمة الله متتبعي قناة كاموميلا. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنحضروا سيرو طبيعي فعال لعلاج السعال عند الكبار والصغار، خالي من المواد الكيميائية ماشي بحال السيرويات اللي تنعرفوا اللي تنقتنيو من الفارماسيان. تيقوي المناعة وفعال، يعني تيعطيك نتيجة بسرعة. كما كتشوفوا معايا عندي بصلة حمراء كبيرة شوية، 5 د الفصوص ديال الثوم، كأس ديال زيت زيتون كاس صغير، يعني ماشي كاس العنبة، كاس صغير، وجوج ملاعق كبار من العسل الحر، وخلط كهربائي اللي غنوضعوا فيه جميع هاد المكونات وغنطحنوهم بالخلاط الكهربائي. هذا السيرو رائع، وحنا في حاجه ليه، حنا وليداتنا في هاد الوقيته ديال الخريف والشتاء، فصل الشتاء على الابواب، فمحتاجين ليه وبشده. تيقوي المناعه ديالنا، طبيعي 100%. يعني عارفه اش تعطي لوليداتك واش تاخدي، وتيعطيك نتيجه يعني في ظرف وجيز تتبالك النتيجه ان الحمد لله السعال تيبدا يخف حتى تيمشي في حالاته، يعني تتخلصي من مشكل السعال. كما تشوفوا معايا انا خلطت هاد العناصر وغنديرهم في الخلاط الكهربائي ونطحنهم باش غيعطينا خليط اللي غادي تشوفوه معايا دابا في الفيديو. الشكل ديالو والقوام ديالو هو هذا كما تشوفوا معايا. هذا هو الشكل اللي غيعطينا. غادي ناخذ اناء او كاسرون ديال اينوكس ماشي الومنيوم، وغنديروه فوق الحافيه، بمجرد ما يغلى شويه غنطفيو عليه. ها نتوما كما تشوفوا معايا، خليته حركته شويه وعاود خليته تغلى خليته فوق نار هاديه، شفتوا بدا بغى يغلى، خلطته حركته، عاود حركته شويه صافي حتى خليته بقيت شفت شفتوا دوك الفقاعات في الفيديو. صافي تيغلى غلوه واحده وتتاخديه. هو هذا الشكل من بعد ما غلى الخليط، هو هذا. جبنا شاش نقي كما شفتوا معايا ديال المطبخ، وتنديروا فيه هذاك الخليط وتنصفيوه مزيان، واحسن حاجه يكون باقي دافي، ما تخليهش تيبرد، يعني باقي طالق هذاك السائل ديالو، العسل المطلوق وزيت الزيتون. تنصفيوه بهذاك الشاش، الا جاك سخون شويه تديري ملعقه بهذا الشكل. وغادي نكمل انا تصفيه الخليط على هذا الشكل حتى نكمل الكميه اللي معايا. ما ترددوش باش تحضروا هذا السيرو، راه هائل وغادي ينفعكم بزاف وينفع وليداتكم، وما غتخافوا من حتى حاجه. كما كتشوفوا مكونات عندها سمعه في تقويه المناعه من قبل. المهم انا غنكمل بهذه الطريقه. كما كتشوفوا معايا هذا هو السائل اللي تحصلت عليه بعد ما صفيته. عندي قرعه ديال السيرو محتفظه بها، كما باش محتفظه بها في وقت الحاجه، معقمه نقيه. تندير فيها هاد السائل او هاد السيرو اللي تحصلت عليه، وغادي نستعمله فورا، يعني ما تحتاجيش تخليه ولا صافي ممكن تستخدميه دابا. بالنسبه للانسان بالغ غادي تاخدي 2 معالق كبار كل 4 ساعات. انسان يعني، والاطفال ممكن ديري لهم معلقه كبيره على حسب السن ديال الاطفال. اللي كان الطفل صغير معلقه صغيره كافيه. انا دابا غنستخدمه دابا. هو الكبير ياخذ 2 معالق كبار، مذاقه هائل زوين، يعني مستحب، يعني تقدري تاخدي حتى الطفل الصغير يقدر يدوزو، زوين وفعال. تتخليه في الثلاجه تقريبا اسبوع. هو ما غاديش يكمل عندك اسبوع، لان غادي تاخدي 2 معالق كبار كل 4 ساعات. اسبوع في الثلاجه كافي. الا بقى عندك تتعاودي تحيدي وتعاودي واحد اخر، تستعمليه انت والاطفال ديالك وانتي مرتاحه وبامان. نتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم، ما ترددوش باش تجربوا الوصفه. يكون عجبكم ان شاء الله. واللي باقي ما اشترك في القناه يشترك،
وما تنساوش بارطاجيو الفيديو، دعموني بلايكاتكم والتعاليق ديالكم. شكرا على المتابعة.